السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله الفيديو ديالي يلقاكم كامل بخير بصحه جيده يا رب. الوصفه تاع نهار اليوم وصفه تاع الجدات لعلاج السعال والكحه غير باللفت والسكر الناعم. وصفه سهله والنتيجه مضمونه. اذا انا بعد ما جربت هذه الوصفه ولقيت النتيجه بعد ما كنت مريضه، يعني كنت نسعل بزاف، غير درت هذه الوصفه والحمد لله. اذا عندي هذا الحبه تاع اللفت راني غسلتها ونشفتها مليح. هنا واش راح ندير؟ راح نقطع كامل هذا الراس من الفوق بهذه الطريقه. اذا هنا راح نفرغ كامل الحبه تاع اللفت من الداخل بهذه الطريقه. يعني خذوا غير السكين فرغوها كامل من الداخل. حذاري برك يعني تثقبوا هذيك الحبه، يعني روحوا لها غير بالعقل. هنا راني نحي بهذا اللي موالفه نحي بها كي نطيب الظلمه، يعني بطريقه سهله. اذا هكذا هنا بعد ما نفرغ كامل الحبات تاع اللفت راح نعمرها بالسكر الناعم. كما على بالكم اللفت عندها يعني فوائد عديده، سورتو هذا اللفت الاحمر مليح بزاف للمناعه. اذا كي تعمروها سكر ناعم، هذاك السكر الناعم راح يذوب كامل. غدوه من ذاك نلقاوه ذاب كامل وتحصلوا على السيرو. اذا هنا بعد ما فرغت كامل هذيك حبه تاع اللفت، هنا راح نعمرها كامل بالسكر كلاص ولا السكر الناعم بهذه الطريقه. نسكمها برك من التحت باش تقدر يعني هذيك الحبه تقعد بهذه الطريقه، ونخليها حتى غدوه من ذاك باش نلقاو يعني هذاك السكر كلاص ذاب كامل ونتحصلوا على سيرو. لكن راح نخليوها في الثلاجه حتى تطلق هذيك اللفت الفوائد ديالها. اذا هنا غدوه من ذاك راح نوري لكم السيرو اللي حصلت عليه. هذا السيرو راح يعني نشربه 3 خطرات في النهار، صباح على 12 وكي ترقدي يعني في الليل. هذا هو السيرو. هنا اذا لقيتوا النتيجه يعني في غضون يومين ولا 3 ايام خلاص. اذا يعني مازال ما بغيتوش كامل زيدوا ديروا حبه واحده اخرى. يعني اذا هذه التدبيرات تدبيره سهله ان شاء الله يعني تنفعكم، والى الملتقى في وصفات اخرى ان شاء الله. والسلام عليكم.